السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، سوف نتطرق فيه إلى 10 طرق تخول لنا الدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني بغض النظر عن القرعة العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك 10 طرق للدخول إلى أمريكا بغض النظر عن القرعة العشوائية الأمريكية، وهذه الطرق التي سوف نذكرها لكم في البرنامج هي فقط طرق دخول إلى أمريكا، ليست هجرة إلى أمريكا. بالطبع الدخول بهذه الطرق هي قانونية. وللتوضيح أكثر، بالنسبة للهجرة إلى أمريكا ممكن أنها تشمل فيزا زواج، شمل عائلي، لجوء إلى غير ذلك. ننتقل إلى الطرق 10 التي تخول لكم الدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني. أول طريقة هي عن طريق فيزا باي 1 وباي 2. بالنسبة لفيزا باي 1 هي فيزا بزنس، عمل، وهذه الفيزا تخول للحاصل عليها الدخول إلى أمريكا لأجل الحضور إلى مؤتمرات متنوعة من ضمنها الأعمال المختلفة والتي تخص مجالات مختلفة. وبالطبع هي تعنى بالمتحصل على فيزا باي 1، وكذلك في الميدان الذي هو قد طلب فيزا لأجل الدخول بها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذه الفيزا بالطبع هي تعتبر فيزا مؤقتة. ننتقل إلى فيزا باي 2. هذه الفيزا هي فيزا سياحة، وهي كذلك تعتبر فيزا مؤقتة. هذه الفيزا تخول لكم عند الحصول عليها بالطبع الدخول لأجل الفسحة والترفيه عن النفس، وكذلك لزيارة الأصدقاء أو الأقارب بأمريكا. وكذلك تخول للمعني بهذه الفيزا مثلا الاستشفاء بأمريكا، أي أنه ممكن أنه يعالج لدى المستشفيات بالولايات المتحدة الأمريكية، حضور العديد من المناسبات التي تختلف من ضمنها مهرجانات إلى غير ذلك. هذه هي الطريقة الأولى التي ممكن أن نقدم عليها بطريقة قانونية بالطبع. وهناك ملف سوف يقوم بتقديمه المعني بالأمر لدى السفارة الأمريكية لأجل الحصول على هذا النوع من هذه الفيز، فيزا باي 1 وفيزا باي 2 للدخول إلى أمريكا بشكل قانوني. وللتأكيد، بالنسبة لفيزا سياحة إلى الولايات المتحدة تمنح لعدد كبير على مستوى العالم لطالبها وإجراءاتها، وهي تقديم الطلب أونلاين. وبالطبع هناك استمارة اسمها DS 160، ونقوم بجمع الوثائق المطلوبة بفيزا باي 2. وفي حالة أن الملف هو مكتمل فالحصول على هذا النوع من فيزا سياحة سوف يمنح لكم بنجاح. وللتأكيد يطلب من المعني بالمقابلة، أي بفيزا سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة، التصريح بغرض الزيارة، كذلك التصريح بإثبات القدرة المالية التي سوف تفي بالغرض بالولايات المتحدة كحساب بنكي، إثبات العودة للبلد الأم. وهذا كله هو بالطبع سوف نجده في الملف الذي سوف يقوم بإرفاقه الشخص المعني بتقديم هذا الملف لدى السفارة الأمريكية، أي بفيزا باي 1 وفيزا باي 2. بالطبع هذه الفيزا هي فيزا مؤقتة لا تخول للحاصل عليها المكوس بالولايات المتحدة، بل هي طريقة للدخول إلى أمريكا. انتقل إلى الطريقة الثانية التي تخول لكم الدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني، وهي التقديم على فيزا M1. وهذا النوع هو متعلق بمجال المهن المختلفة الحرفية، وهذا بالطبع نؤكد عليه للتكوين المهني الحرفي بمدارس بالولايات المتحدة. وهذه الفيزا تخول للحاصل عليها التعلم بشكل حرفي ومحترف داخل أمريكا، وهي تمنح للذي يستحقها بالطبع. وبالنسبة لهذه الفيزا تمنح سنويا عدد كبير من هذه الفيز للمعنيين بها، أي فيزا M1.
أنتقل إلى الطريقة الثانية التي تخول للمتحصل على هذا النوع من الفيزا الدخول بشكل قانوني إلى الولايات المتحدة، وهو عن طريق فيزا F1. وهذه الفيزا هي للدراسة الأكاديمية، وبالطبع بالنسبة لهذه الفيزا تمنح كذلك بشكل كبير سنويا. وبالنسبة للجامعات التي يدرس بها الحاصلون على فيزا M1 هي مصرح بها لدى هيئة المسؤولية عن استقبال والتمدرس الأكاديمي بالجامعات الأمريكية. إذن فيزا F1 بالطبع هي متعلقة بالذين هم يريدون مثلا تكملة دراستهم الجامعية بالولايات المتحدة. وبالطبع هنا نؤكد في حالة أردنا التقديم على فيزا F1 لازم القدرة المالية، لازم اجتياز اختبار الإنجليزية أو اللغة الإنجليزية، هذا كله على حسب الجامعة التي اخترتموها. وهنا بالنسبة للإجراءات لازم ملء استمارة DAS 160 أونلاين، تدفع المصاريف التي قدرها $160 أمريكي، تقديم الوثائق المطلوبة في الملف، إثبات حساب بنكي يتعلق ب3 سنوات الأخيرة، إيصال دفع المصاريف، شهادة اختبار الإنجليزية، شهادة التخرج، شهادة الدرجات، ولا ننسى الجواب الذي توصلتم به من الجامعة التي قابلتكم بالولايات المتحدة، وكذلك هناك التأمين الصحي. وبالطبع يوم المقابلة هناك 3 أمور لازم تأكيدها لكي تتحصلوا على الفيزا بخير وسلام، وهي إثبات القدرة المالية، غرض الدراسة بالولايات المتحدة، وكذلك إثبات بأنه سوف تعودون لبلدكم الأم. هذا بالنسبة لفيزا F1 والتي تتعلق بالمتمدرسين فيما يتعلق بالدراسة الجامعية أي الأكاديمية بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى فيزا أخرى وسوف نسميها بفيزا H1B، كذلك تخول للحاصل عليها الدخول إلى أمريكا بشكل قانوني. هذه الفيزا تتعلق بالعمالة أو العمال الذي ممكن جلبهم من خارج الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع هذا يتعلق بصاحب العمل بأمريكا، يقوم بإعلان اسم شركته أو المجال الذي هو بشركته لاستقبال المؤهلين والذين تتوفر فيهم المؤهلات والشروط بالطبع للتقديم على هذا الطلب لأجل الحصول على فيزا H1B. وبالطبع الطلبات هنا عبر أونلاين، وهذا يتطلب من المقدمين أن تتوفر فيهم وللتأكيد المؤهلات والشروط للحصول على هذه الفيزا وكذلك للدخول والعمل بأمريكا. وهناك عدد كبير من نوع فيزا H1B تمنح فيز كثيرة على مستوى العالم في مجالات مختلفة، نذكر منها مجال الهندسة المعمارية، كذلك التكنولوجيا، الأطباء بجميع الاختصاصات وبكل أنواعها، واللائحة طويلة. هذه هي فيزا H1B التي ممكن كذلك أن ندخل بها بشكل قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع في حالة أن هذا الشخص تحصل عليها سوف تمنح له ل3 سنوات وممكن تمديدها إلى 6 سنوات. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى نوع آخر وهو فيزا جي. هذه الفيزا تخول للحاصل عليها الدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني، والتي تعنى بتبادل الطلبة الذين لديهم شواهد عليا، وكذلك لا ننسى بأنه ضروري أن نجدهم مثلا متحصلون على دكتوراه أو ماستر، وهذا لأجل تطوير الكفاءات الدراسية والتدريب. وهذه الفيزا هي مؤقتة وقد تصل مدتها على حسب الظروف التي سوف يستقر فيها هذا الطالب أو المسؤول في أمريكا، وقد تصل المدة المتعلقة بهذه الفيزا من سنة إلى 2 سنين على حسب الظروف. ننتقل إلى الطريقة السادسة التي تخول للحاصل على هذا النوع من الفيزا أي فيزا كيو الدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني، وهي مشابهة للفيزا التي وضحناها لكم قبل قليل.
ولكن المعني بهذه الفيزا ممكن أننا سوف نجده لديه معرفة عن كيفية تسيير مثلا حفلات أو مهرجانات أو صرفه إلى غير ذلك. وهذا النوع هو مخول للذي هو متخصص في المجالات التي وضحناها لكم قبل قليل. وبالطبع لازم أن يثبت بأنه لديه المعرفة في تسيير هذه الحفلات أو إلى غير ذلك. وبالطبع لازم أن يثبت بأنه يتحمل المسؤولية والاختصاص إلى غير ذلك، ويخول للمقدم على هذه الفيزا أن يتحصل عليها بسهولة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ولازم دائما نضع في الحسبان بأنه لازم أن نجد الكفاءة هي موجودة، ولازم أن نجد الإثبات في الملف الذي يقدم لدى السفارة الأمريكية. ننتقل إلى الطريقة السابعة التي تخول للحاصل على هذا النوع من الفيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وهي فيزا آر، والتي تتعلق بالذين لديهم علاقة بالدين. وهنا سوف نؤكد برجال الدين على اختلافهم، سواء كان مسيحي أو مسلم أو يهودي إلى غير ذلك. هؤلاء يحصلون على هذه الفيزا للحضور ولإعطاء مواعظ في مؤتمرات ومساجد كنائس إلى غير ذلك. وهذه الفيزا تخول للحاصل عليها المكوث لزمن مؤقت بالطبع. ولازم أن نجد بأن هذا رجل الدين يعني سوف يستقبله مستضيف بالولايات المتحدة ضامن. ومثلا هناك إدارة سوف متعلقة يعني بالشؤون الدينية سوف تستقبله بالولايات المتحدة، وهي التي تسمح له لكي يقدم على هذا الطلب لدى السفارة الأمريكية. وبالطبع ممكن أنه يتحصل على الفيزا للدخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني. وبالطبع هذه الفيزا سميناها لكم وهي فيزا آر والمتعلقة برجال الدين. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى الطريقة الثامنة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وهذه الفيزا سوف نسميها لكم بفيزا باي. وهذه الفيزا تمنح لكل من هو لديه تخصص في المجال الرياضي أو مثلا فنانين أو إعلاميين إلى غير ذلك. وهذه الفيزا ممكن أنها نحصل عليها ل5 سنوات وقابلة للتجديد. ننتقل إلى الطريقة التاسعة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وهذه الفيزا سوف نسميها بال. هذه الفيزا تمنح للذي اشتغل مثلا في شركة أمريكية خارج الولايات المتحدة. ممكن للعامل في هذه الحالة أو في هذه الشركة أن يطلب هذا النوع من هذه الفيزا، وبالطبع بمساعدة هذه الشركة التي يشتغل بها، وهي التي سوف تساعده للحصول على فيزا باي للدخول بها إلى أمريكا بسهولة. وهذه تعنى بمجالات مختلفة وتخصصات تخص العامل بهذه الشركة، شرط أن نجد هذا العامل قد اشتغل أكثر من سنة في 3 السنوات الأخيرة. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى الطريقة العاشرة التي تخول للحاصل على هذا النوع من الفيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وهي عن طريق الكفالة الخماسية. وهي مخولة الذي هو لاجئ خارج بلده الأم، وبالطبع يقدم له من طرف كفلاء 5 بالولايات المتحدة، أي هناك مقيمين 5 بالولايات المتحدة سواء بالجرين كارد أو الجنسية، ممكن أنهم يساعدوا هذا اللاجئ للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وسبق أنني قد وضحت هذا عبر حلقتين عن الكفالة الخماسية بالولايات المتحدة، وأنزلت هذا البرنامج قبل أيام، ممكن أن تقوموا بالعودة إليه وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بالنسبة للكفالة الخماسية تعنى باللاجئ كي نقدم له وندخله إلى الولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحناها لكم واضحة. للخلاصة، كل أنواع هذه الفيزا التي ذكرنا لكم هي تخول للحاصلين عليها الدخول إلى أمريكا بشكل قانوني، بشرط أن نجد الشخص المعني أو المقدم عليها تتوفر فيه المؤهلات والشروط المطلوبة، وممكن الحصول عليها هذا في حالة أنه لم يحالفكم الحظ في الفوز في القرعة أو الدخول عن طريق القرعة الأمريكية. فهذه الطرق ممكن لكم
أن تشتغلوا عليها بضوابط، وممكن الدخول عن طريقها إلى أمريكا بسهولة وبطريقة قانونية، وممكن أنه تفتح لكم أبواب داخل أمريكا لتسوية الوضعية من حسن إلى الأحسن، أي ممكن تطوير الإقامة المؤقتة إلى إقامة تخدم مستقبلكم بأمريكا. وهذه الأنواع أو الطرق هي فيزا للدخول بشكل قانوني كوسيلة وطريقة سهلة، ولكن تعتبر مؤقتة المدة داخل أمريكا. وما عليكم إلا أن تبادروا للاشتغال على التقديم على كل نوع من هذه الطرق التي وضحناها لكم، على حسب كل ظرف يتعلق بالمقدم على كل نوع من هذه الفيز. وإن شاء الله لن تخسروا شيئا، وممكن الحظ يحالفكم للحصول على فيزا وكذلك طريقة من هذه الطرق لكي تدخلوا إلى أمريكا وتتمكنوا بالطبع أن تدخلوا بشكل قانوني محترم بدون اللجوء إلى طرق غير شرعية أو غير قانونية. وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.